SOS كوجينة. انا جيت محتفله بعيد الحب بالحق نتاع ربي. يظهر لي كان انا اللي باش نحكي عليه اليوم هكا معناتها باش نزهيكم شويه بعد السبور نتاع شريف مع شريف ديزولي بعد السبور نتاع خيري. ديزولي خيري لازمنا ندلوا روحنا. عرفتك التابلت الشوكولا اللي حكى عليها هو الساعه قال نصنعوها احنا تو باش ناكلوها. تصويرها وحدها امنه تزيدك دي كالوري وحدها تعمل لك الكرش فوالا تغزر لها كهو تعمل لك الكرش. هكا هو اسمع نحتفلوش ديما احنا ميساج 3 ساعات دونك ما فيها باس. المهم كيما تشوفوا في التصويره ولا كيما اللي يسمعوا فينا الجاتو هذا متكون من 4 طبقات. الكوش الاولانيه هي كوش نتاع براونيز والثلاثه الاخرين هما دي موس شوكولا. باش نحاول نبسطها على الاخر اهم حاجه في الروسيت هذه هي الميزان ويزمو يكون متوفر وراه مش غالي موجود في البلايص الكل ماهوش غالي دونك معناتها ماذا بينا كان متوفر انه يكون عندنا الميزان. ايش باش نعمل حتى سوموان مش بالحق مش غالي بالحق مش غالي وساعات فما دي روسيت احنا توتي مره بعد قداش صحيح اما ساعات نصح نقولوا معناتها ما فيها باس وسيرتو حاجه مصنوعه في الدار ونظيفه هيك اهم حاجه. باهي باش نبداو بالباز نتاع البراونيز فيها 2 عظمات فيها 68 جرام فرينة فيها 152 جرام شوكولاتة كحلة كوفرتور وفيها 152 جرام سكر وفيها نصف ساشي متاع فاني وفيها 130 جرام متاع زبدة و66 جرام متاع كريم فريشك العقدة وفيها مغرفة صغيرة متاع كاكاو متاع بودر كاكاو البودر. دونك ايش باش نعملوا سهلة ياسر الروسيت متاع البراونيز. باش ناخذوا العظم نركزوه شوية معناتها جوست تحريك شوية هو والسكر والفاني حتى لين يتخلطوا بالباهي ومن بعدين باش ناخذوا الشوكولاته نكونوا ديجا ذوبناها والزبده نكونوا كيف ديجا ذوبناها ذوبناهم في بان ماري خلطناهم مع بعضهم باش نزيدوهم على الخليط نتاع العظم والسكر ونحركوا كيف بالباهي كهو. ومن بعدين باش ناخذوا الفرينه والكاكاو وما غير خميره راهي الفرينه والكاكاو نصفيوهم فوقها ونخلطوها حتى تولي كلها هوموجين بالباهي. هذه الخلطه نتاع البراونيز. تو واش باش نعملوا احنا حشدنا سامحوني احنا حشدنا باش نوصلوا للشكل هذاك. دونك انا خذيت طبق 20 على 20 صبيت فيه الخلطه نتاع البراونيز هذاك باش نوصل للخشن اللي حاجتي بيه ومن بعدين خليتها تطيب على 160 درجه حتى لين سيم الداخل يبسط معناتها طابت. انت بالكردون ما تحلش ربع ساعه الاولانيه 3 ساعه الاولانيه ما تحلش تفوت 3 ساعه وانت تبدا تحل الفور نتاعك وتثبت بالكردون طابت ولا والفور يكون محلول من الفوق واللوطه كيف وبعدين تهزها تخليها تبرد كومبليتمون. وهوني انا استعملت سيركل نتاع 13 سنتيم اللي نعملوا به المونتاج نتاع لي جاتو هو اللي عاوني باش نجمت نخرج الجاتو مزيانه هكاكا ومنظمه. شديت السيركل هذاك قصيت به بعد ما هي بردت البراونيز قصيت السيركل نتاعي وخليته على جهه بيان سور اللي فضل هذاك بتي ديج وغوتي قعد الصغار نستغلوه فوالا. به توا باش ناخذوا باش نحضروا لي موس الشوكولا نتاعنا. عندك الموس الشوكولا نوار شنو فيها 70 جرام شوكولاته كحله 70% كاكاو محبذ سينو شوكولا نوار عاديه اما راهي نتاع 70% باش تجي ابن. به و50 مليلتر نتاع حليب 100 مليلتر نتاع كريمه ليكيد المره هذه مش عاقده كريم فريش ليكيد. وفما زاده حاجه اللي هي 1.1 جرام جيلاتين. هذه جيلاتين راهي موجوده حلال تتباع غبره والا اوراق موجوده في البلاد نتاعنا في لي ماغازان نتاع الباتيسوري الكل وتتباع حلال ما تخافوش من حكايه الحلال. المهم بالميزان ما استعملها صعيب نو ما تنفهمكم مش صعيب. انا استعملت في الروسيت هذه الغبره شو نقول لكم فاش باش تعملوها باش تاخذوا هيك الطرف نتاع الجيلاتين وتصبوا عليه قطرتين ماء حتى يتبلوا كلهم وتخليوه على جنب يتبل يشرب الماء هذاك. واش باش تعمل باش تذوب الشوكولاته وتخليها على جنب وفي نفس الوقت باش تطلع الكريمه نتاعك. هوني الكريمه باش تطلعها خاطر الكريم الليكيد اللي احنا تتباع عنا موجوده اللي كيما نقولوا متوفره للناس الكل فيها 30% كهو دو ماتير غراس. احنا حشتنا ب 35% باش الكريمه نتاعنا تطلع بالبهي فهمتوا وتشد روحها باش نوصلوا للموس الشوكولا اللي شاده روحها. دونك احنا باش نعملوا باش نزيدوها 15 جرام معناها مغرفه ماكله غبره نتاع شونتي ساشيت اللي نشروهم العاديين فهمت وتكون بارده بالباهي الكريمتك تركضها حتى لين تولي انت تهز الركاضه وهي تعمل كيف البيك هكا نقولوا احنا فم العصفور منقار العصفور فم العصفور فهمت هذيك هو معناتها الكريمه نتاعنا سي بون شدت روحها وصلنا كيما نقولوا للقوام المطلوب. واش باش نعملوا توا قلنا ال 50 مليلتر نتاع الحليب نسخنوهم على الاخر بريسك يغلي وبعدين باش ناخذوا هيك طرف الجيلاتين
نكونوا ديجا سخناه شعيره في الميكرووند، لازم يكون هكا انت دوبا تدور الميكرووند باش يسخن ديريكتومون، تخرجوا وباش تصب عليه الحليب 50 ملل حليب، تصبهم على جيلاتين هما زوز سخان وتخلطهم بالباء حتى لين سي الجيلاتين تحل كومبليتمون في الحليب. من بعدين عندك الشوكولاته اللي تكون انت ديجا ذوبتها، 70 غرام تاع الشوكولاته تكون ديجا ذوبتها، وتصب عليها الحليب على 3 مراحل. كل مرة تحرد هكا تخلط شوية وتزيد، هي سي تخلطت وانت تزيد ثاني مرة وبعدين الثالث مرة. تخلطوا هذوما الكل. ايش باش نعملوا؟ باش نزيدوهم الكريمة متاعنا اللي ديجا ركضناها كيف على 3 مراحل، وانت تركض من اللوطة للفوق بشوي بشوية. هذه هي الموس الشوكولا متاعنا. ومن بعدين باش ناخذوا احنا ديجا الجاتو ريت السيركل اللي قصيناه بها، ديجا خليناها في السيركل هذاك البراونيز، الكوش نتاع البراونيز خليناها من اللوطة، باش نصبوا الكوش نتاع الموس الشوكولا ونخليوها تجمد نصف ساعة على الأقل. لو طون اللي حضرنا الموس الشوكولا الثانية والبعدين الموس الشوكولا الثالثة كيف كل كوش لازمها تيبس وحدها. تجمد في الفريجيدير، تجمد في الكونجيلاتور. كونجيلاتور مينيموم نص ساعة على الأقل ساعة، فهمت؟ كل كوش لازمها تجمد تشد روحها كومبليتمون قبل ما تصب الكوش الثانية. توا لي موس الشوكولا اللي بالحليب واللي بيضة نفس لي زيتاب، جوست باش نعطيكم لي زانغريديون وكا وانتم تعاودوا نفس الكلام اللي قلته لكم. شوكولا أولي فيها 80 غرام نتاع شوكولاتة حليب، 50 ملل حليب و100 ملل كريمه كيف ومعاها هيك المغرفه نتاع الكريم شونتي اللي باش نركضوا بها، و1.6 غرام جيلاتين. راهو 1.6 معناتها ابري تزيد، خاطر الميزان مش باش يعطيك 1.6 معناتها انت بالعين تزيد ما توصلش للاثنين. وكيف الموس الشوكولا بلون فيها سامحوني هوني مش 70، فيها 100 غرام شوكولا بلون، فيها 50 ملل حليب، 100 ملل كريم ليكيد كيف زاده مغرفه شونتي معاها، و2.2 غرام جيلاتين. نفس لي زيتاب اللي عملنا بهم كل موس الشوكولا، قلنا كل موس لازمها تشد روحها تيبس قبل ما تصب الثانيه. وفما استيوس باش كي تخرج القالب من بعدين تخرج فاسيلمون، انك تعمل فما حاجه اسمها رودويد بلاستيك هو يتسمى هذايا، يقولوا له حتى بابي جيتار في لي ماغازان اللي يبيعوا ماتيريال دو باتيسوري، هذيك تدور بيه انت كيما نقولوا تغلف من الداخل السيركل قبل ما تحط لي كوش هذوما الكل، قبل ما تحط البراونيز، قبل ما تحط لي موس 3 باش انت بعدين تنحي هكا ويجي معاك وتحل فاسيلمون الجاتو تجي منظرها مزيان. واكيد التفاصيل الكل نلقاوهم على اليوتيوب نتاعك امنا باسيون اللي تنجموا تتبعوا المونتاج وتنجموا تتبعوا الديكوراسيون ونهبطها بروشينمون باش تشوفوا بار ديتاي انا كيفاش عملت بالضبط. يعطيك صحه امونه، برشا حب في الجاتو هذايا، دونك دلوا رجالكم